بالنسبة للحراسه، الحراسة انا ما كتهمنيش، فحال زيرو فحال رخفو، غير شنو بعض الاساسيين ما يبقاوش يشوشوا علينا من يكونوا في وسط القسم وصافي. حقاش بعض المرات كيدخل الاستاذ كيبقى يهضر، كيبقى يتهاود، كيبقى الشريف راه حنا كنجيو ندوزو امتحان ماشي كنجيو نتهاودو، وكيبقاو يتعاملوا معنا كاننا حنا تلاميذ. انا راه ماشي تلميذ شريف، انا راه عندي الخدمة ديالي، انا ماجي ندوز بكالوريا باش نديها لحقاش غنحتاجها في المستقبل ديالي، ولا غنعلقها في الدار ديالي، ولا طلبوها لي في الخدمة. يعني ملي غندخل ندوز الوطني ما تعاملنيش كتلميذ، انا ماشي تلميذ عندك، انا راه ما قريتينيش انتينك، انا راه قريت زيد السوايع، قريت راسي بحال اللي كتشوفها في فيلاتي، انا كنت كنقرا راسي، انا ما قرانيش شي استاذ باش يبقى يتحكم فيا انا في وسط القسم في الحراسة. اسكت انت، دور انت، نزل ديك التليفون ليه، نعمل ما نعرفش شني. صراحة راه خصو ميك شويش من الاخر. ولكن واحد اللقطة وقعت اليوم قدامي واللي ما حملتهاش، واحد التلميذ صافي فحال اللي كنقولوا وصل السيل الزوبه وصبر تصبر، بقى كيهضر، جات استاذه خرجت من برا، لجنة لجنة لجنة، عيطتني اللجنة اجي هزوا عليا هذا عملوا به تقرير. صافي جبتي الساعة الاخريه، يعني السيد باقي له ديك 3 السوايع صافي، الا سقط العام اللي ماشي يعاود ولا عدلوا له ما تقرير غيحصل. يعني اللجنة ما في يداش، الاستاذة كتعيط لهم كتقول لهم هذا صدعني وعدلوا له تقرير ولا شي لعيبة. علاش هادشي هذا؟